معناها الصغير ما جابتوش معاها في الكنستو، جابتوش معاها من دار بوها. الصغير نتاعنا زوز، ولدي انا ولا بنتي انا كيف كيف، ف je dois prendre en charge انه نحن عايشين في دار، ماهيش هي عايشه وحدها في الدار. فلو فات لي انا باش ننظف ونقد ولا نطيب، مش عامل مزيه. معناها نحس انه المجتمع يسوق فين الراجل كان كل عام ماكش عامل مزيه. الدار هي ماهيش ساكنة فيها وحدها، انتوما زوز couple مع بعضكم قررتوا تكونوا foyer، تتحملوا مسؤولية ال foyer، مش واحد بركة يلزموا يعمل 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 والاخر لا. وزوز en plus تو خاصة مع société moderne انه زوزنا نخدموا، معناها ما عادش l'argument تاع اللي باش تحب تبيع بيه قبل عليه هو هكا تاعب الراجل في النهار يخدم والمراة في الدار. إيه تو زوز يخدموا، شنو نعمل؟ الزوز نعملوا في 8 سوايع و9 سوايع ونروح، انا نروحوا فرد وقت. اي شنيا؟ علاش المراة لازم هي تطيب وتكمل تتلهى بالتنظيف وكل شيء، والراجل والله هو شي تعب اكثر؟ معناها زوزنا كيف كيف. وساعات نخدم نسيت في تخدم من الرجال، معناتها الراجل مرتاح اكثر برسم الخدمه. قطع في صحابي في الخدمه، قول لهم علموا ولادكم، ولادي طيب ويعملوا كل شيء في الدار. نهار اخر طول يترحموا عليكم، على القليل نسيت يترحموا على والديكم ياخذوهم. علاش تعلموا فيهم يكونوا عالة؟ معناها علموهم وفورسيوهم يخدموا، مادام صغير يعمل حاجة في الدار، يعاون، يقد يكون autonome، نهار اخر يدعيوا عليكم بالخير.